لا مش حلوه، مش عجباني. انا برضو مش لاقي حاجه خالص. لازم نلاقي بجد فكره للفيلم، مش هينفع كده. طب هو اصلا بقى الافكار دي بتيجي منين؟ لا انا هقول لك. بصي الافكار بتيجي ازاي، هي حسب انت اللي انا ما اعرفش الافكار بتيجي منين. طب انت عارف ايه في حياتك؟ مفيش فايده خالص. انت طبعا هتفضل قاعد وانا اللي هقوم اشوف الزبون كالعاده، صح؟ منطقي اكيد يعني. قومي انا بدور على افكار دلوقتي. افكار بقى قابلني. تؤمر بايه؟ ده ثانيه واحده. انا عارفاك. منصور الحفني؟ لا محمد دياب اللي الف منصور الحفني. ايوه بتاع 6 7 8. اشتباك والسجاده الحمراء وكان كده. الحقني يا عمر. في ايه؟ استاذ دياب ازيك؟ اهلا بيك. اهلا بيك. انت بجد انت جاي لنا في وقتك. احنا بندور على فكره فيلم، واكيد انت اكتر واحد ممكن يفيدنا في الموضوع ده. عايزين افكار؟ يا ريت. اشرب حاجه وهعمل لكم اللي انتوا عايزينه. هجيب لك اللي انت عايزه. تعالى بس معايا، تعالى معايا. طب الشنطه ثانيه واحده. طبعا هاجي معاك. طيب هاجي معاك. سيب الشنطه. طبعا شنطه الافكار دي اكيد هي بالظبط. طب تعالى يلا بينا. اتفضل. لا اتفضل. احنا لاست اوردر كده خلاص. ها أنا اسمي محمد دياب، أنا مؤلف ومخرج. ألفت الأول 4 أفلام كسيناريست. كانت فكرة إن أنا آخد قرار الإخراج هو كأن تكملة الكتاب، صوتي يوصل للآخر. الخطوات اللي أنا باخدها بتجيلي الفكرة، بخليها تختمر في دماغي لمدة شهور، بس بقعد أفكر فيها، أتفرج على أفلام، أتفرج على حاجات، أقرأ كل يوم. هيكلها يزيد حتة، هيكلها تزيد حتة، ثم أقرر إن أنا أبدأ أكتب خريطة لشكل الفيلم. وبعدها مثلا بمده ابدا اكتب المشاهد بالظبط اللي هتبقى بعد كده، مجرد عنوان المشهد، وافضل قاعد لغايه لما احس القصه بتقول لي ارجوك اكتبني. بكتب الفيلم نفسه في شهر، بس بكون بقالي 6 شهور او 4 شهور بفكر فيه، ودي بتبقى اول نسخه، وعلى مدار سنه بعدها بفضل اطور في النسخه. جبت لك الشاي، الشنطه معاك. ايه الحوار بقى؟ عايزين نعرف ايه السر يعني. سر الافكار هو موضوع ملوش دعوه بالسر ولا اي حاجه. انت مش بتقعد في اوضه وتقعد تهرش دماغك لغايه لما الفكره هتروح نازله عليك من السما. الموضوع لازم انك تبقى مجهز نفسك، انك بتحاول تفتح باب واثنين وثلاثه واربعه. اول حاجه الواحد بيفكر فيها هي تجربته الذاتيه. اكتب عن اللي تعرفه. انت عشت لحظه مع باباك، عشت لحظه مع مامتك، عشت لحظه مع قرايبك، بس تجربه انت الوحيد اللي شفتها وانت الوحيد اللي عشتها اكتر من اي حد تاني. فانت النهارده لو قدامك افكار كتيره في ناس تقدر تكتبها، صدقني هتكون اقوى فكره الفكره اللي انت عشتها لوحدك. طيب انت قصدك هنا علشان احنا في البدايه بس وبنبدا، فدي اسهل حاجه ممكن نعملها، ولا عامه يعني في شغل المخرج او كل حياته بتبقى عاده حاجه مستلهمه من حياته يعني؟ لا انا زي ما قلت لك في كذا باب. ده باب تعالى نفتح كده، ايه باب تجربتك الشخصيه، باب البحث الميداني. يعني ايه بحث ميداني؟ اشوف حد من اصدقائي عمل حاجه غريبه جدا، اروح احاول اتكلم معاه افهم تفاصيلها ايه. خلي عندك فضول ايجابي طبعا، مش فضول سلبي، مش هنروح نسمع ورا من الناس مش واخده بالها، بس فضول. انا عايز اعرف القصه دي وصلت ازاي فلان بقى اهم مجرم كبير جدا، ازاي فلان وصل لحاجه كبيره جدا، ازاي فلان اتحطم. لو مش قادر توصل للشخص اوصل لناس تانية تقدر تقول لك. اسال وافتح ودانك وخلي عندك فضول. اعتقد ده برضه ليه علاقه شويه بان انا اتابع الاحداث اللي بتحصل حواليا وكده. يعني انا عارف ان اشتباك كان حاجه شبه كده، ان هي كانت يعني مستوحاه من قصه حقيقيه. ده برضه حصل معاك بالطريقه دي؟ انا هسمي ده الباب الثالث. الباب الثالث مش الناس بقى، انا بتكلم على الاخبار، على الحدث. اشتباك بالنسبه لنا حدث ميداني الى بحث من الناس، لان انا سمعت قصصها من الناس وتجارب، ولكن 6 7 8 ده من الاخبار. اول بنت مصريه ترفع قضيه تحرش في مصر. اول ما قريت الخبر اولا لمستني على الناحيه الانسانيه، فانا القصه دي انا حسيت ان انا تخيلتها لو اختي او اي حد تاني، اتاثرت جدا جدا. قعدت ادور لغايه لما عرفت يوم المحاكمه امتى، ورحت رايح. لازم تبقى دايما مفتح عينيك وبتحاول تدور على ايه القصه دي اللي محدش قالها قبل كده. وخلي بالك من افضل الحاجات القصص اللي بتبقى حقيقيه بتبقى لها قيمه، فلما بتكتب قصه حقيقيه بتديها رسوخ وبتديها قوه. الجزيره ان دي هي مستوحاه من قصه حقيقيه لان في مبالغات فيها، ولكن لما الناس بتقول ايه ده، القصه دي حصلت بجد يا جماعه، الراجل ده حاول يستقل بمكان بجزيره وقطع عنها الميه والنور وبقى بيعمل كل حاجه لوحده كده، قصه مبهره. وابهارها في انها حصلت بجد، ده نوع من انواع الابهار. دول كده 3 ابواب. في حاجه تانية؟ طبعا في مثلا كلاسيكيات السينما. طب ده عادي ان احنا نجيب فيلم قديم ونرجع نعيده تاني؟ ده ليه رايتس. انا بس انا بحكي لك، انت ممكن تقولي الفكره وتروحي للورثه او لصاحب الفكره نفسها وتقولي له انا عايز اعملها تاني. ده بيحصل بره وبيحصل هنا. طب انا عايزه اسال سؤال، ازاي نهرب من موضوع ان احنا نقلد حاجه؟ لان احنا ممكن يجي لنا فكره تبقى شبه فكره حصلت بره او فكره احنا شفناها فجاه الناس تقول علينا ان احنا بنقلد. ده سؤال في منتهى الاهميه. ليه بقى؟ لان في خط رفيع قوي
بين التقليد والسرقه والاقتباس وان انت تجيب الكلاسيكيات. شوفي كل دول حاجات شبه بعض، لان انا لما بعمل فيلم هو بقول انا بكتب الفيلم، انا بعمل الفيلم هو، دي مش سرقه. ممكن تروح تاخد الحقوق من الناس. اللي بيتشاف كتير وعندنا للاسف في الوطن العربي كتير بتحصل ان ناس بتاخد فكره فيلم امريكاني وتقريبا بتعمله هو او بتضيف عليه حاجه صغيره، واللي بيبقى اوحش كمان لما الفيلم بيتعمل اقل، ودي بتحصل كتير جدا جدا. انا شايف ان الشطاره في الحكايه دي ان انت تستلهم. انا مثلا فيلم اشتباك كان في فيلمين انا كنت طبعا بذاكرهم وبتفرج عليهم 24 ساعه. كان في فيلم اسمه لبنان، الفيلم ده جوه دبابه، وفيلم تاني اسمه داسبوت الغواصه، ده داخل غواصه 5 ساعات. فالفيلمين انا ذاكرتهم مذاكره غير طبيعيه علشان افهم ازاي حوار بيتفتح، ازاي الشخصيات بتتطور، ازاي سامع انا بقول ايه؟ ازاي الشخصيات بتتطور، مش بقول انا هاخد شخصيه. والتحدي بتاعي من اول ثانيه انا بعمله ايه هي؟ انا لا يمكن اي حد يشوف الفيلم ده يقول ان ليه علاقه بالفيلم الاولاني، لانه لازم تاخده بطعمك وتطلع شكل جديد وتبدا من حيث انتهى الاخرين. طيب حلو قوي، احنا دلوقتي عندنا 4 ابواب ممكن يدخلونا لفكره اي فيلم. عندك اي ابواب تانية عايز تقولها لنا؟ هقول لك على حاجتين بسرعه. واحده منهم طبعا هي روايات. خلي بالك زمان كل تقريبا روايات نجيب محفوظ واحسان عبد القدوس وكل الحاجات القديمه اللي كانت كلاسيكيات كانت بتتعمل افلام على طول. بطلي ليه محتومك ورجعي مطرح ما جيتي. بتقول ايه؟ اسمعي يا صفيه، انا مش عايز فضايح. وفي فكره بقى ايه القصص الشعبيه، ابو زيد الهلالي، الف ليله وليله. القصص الشعبيه ساعات بترجع تعملها هي نفسها في زمانها. نرجع نعمل ابو زيد الهلالي. علي الزيبق السنه اللي فاتت فيلم الكنز كان فيه علي الزيبق، وفي مسلسل بيتعمل عن علي الزيبق، او قصه دينيه زمان انت تقدر، او قصه من الاسرائيليات، او قصه من القران. القصص دي كلها الناس بتعيد عملها على افلام. في الجزيره كمثال كنت متاثر بفكره ان قصه سيدنا موسى انه اتربى عند العدو اللي هو ساعتها كان فرعون، كان عندنا في الجزيره منصور الحفني بيسيب طفله يروح عند العيله العدوه تربي ابنه لمرحله ما. فممكن تبقى تاثر صغير، ولكن ده من المصادر المهمه جدا ان انت تبقى عندك افكار، لان الافكار اللي اتعملت زمان هي كلها اللي احنا بنعملها ريسايكلينج دلوقتي وبنعيد تصنيعها تاني. حاجه بقى اخيره خالص، اخر باب، هو المناسبات. فكره المناسبات، انت السنه اللي فاتت، مش السنه دي، السنه اللي قبلها كان في مسلسلين عن رمضان في نفس الوقت، اللهم اني صائم، مش فاكر تاني اسمه ايه، بس كانوا 2 عن مناسبه او فكره. في حته تانية مهمه قوي برضو عشان ما بعدش عن الموضوع، ان على قد ما احنا قلنا في ابواب، في حاجه اسمها تيمات. دي بقى مش مصدر جديد، دي تيمات الافكار الرئيسيه. مثلا تيمه الانتقام، كل افلام الانتقام بتلعب في التيمه دي. ثيم انا عملت فيها الجزيره، عملنا طايع السنه اللي فاتت. مضمونه النجاح يا رجاله البلد، يا شبابها، يا اهل البلد، اللي بيحصل ده حرام، قتل الولايه حرام. افكر في التيمه مثلا تانية اسمها coming of age، النضج. طفل صغير او واحد في فتره المراهقه وبينضج، بيبقى حاجه في اول الفيلم، بيبقى حاجه تانية في اخر الفيلم. دي معمول لها كميه افلام غير طبيعيه. لو افتكر فيلم في مصر في الفتره اللي فاتت كان لا مؤاخذه، كان الطفل اللي دخل مدرسه مختلفه مخبي دينه وبيتغير ازاي، وبيتحول من طفل بريء جدا لاكثر، اللي بقى راجل في الاخر او نشف شويه. القصه دي مكرره جدا وفي منتهى الاهميه، ومفيش انسان فينا ما عاشهاش. طيب احنا كده عرفنا نوعين من التيمات، هل في تيمات تانية ممكن الفيلم يكون بيتكلم عنها؟ بصي، هو في تيمات كتير، انا مش هقولهم لكم كلهم، ولكن هقول لكم اللي انا فاكرهم منهم. في حاجه اسمها فوربيدن لاف، الحب المحرم. مثلا كان في الجزيره احمد السقا من عيله بتحب بنت العيله الثانيه اللي في بينهم عداوه، اللي هي قصه تفكركم بايه؟ روميو وجولييت. دي اهم قصه فوربيدن لاف. في قصه صعود، ياما شفنا شخص بيبدا من محمد صلاح، لو هنعمل في قصته فيلم النهارده، دي قصه صعود عبقريه. عندنا ممكن يا طير يا طاير، هاني ابو اسعد. قصه محمد عساف، شاب في غزه مش عارف حتى يخرج منها، لدرجه ان هو بقى وصل ان هو كسب الجائزه ووصل وبقى مطرب مشهور تماما على مستوى الوطن العربي. وبتحصل كتير جدا انك تشوف بقى قصه صعود مجرم، دي بقت موضه عالميه، ان مجرم صغير وازاي تحول لوحش كبير. في الرحله، كميه افلام الرحلات اللي ابطال في حته مضطرين يسافروا لحته تانية. الرحله دي كلها علي معزه وابراهيم. فيلم يوم الدين ده فيلم رحله برضو، يعني هو شاب مرمي في حته ويتيم وبيحاول يشوف اهله فين، فبيمشي مسافه كبيره جدا في مصر.
ازاي كلهم افلام اللي انا حكيت لك عليهم نفس التيمه، ولو قلتهم لك في سطر تفتكر ايه ده هم نفس الفيلم. انسان ساب مكانه او مجموعه من الاشخاص سابت مكانها وراحت لمكان بعيد علشان تدور على حاجه، وخلال الرحله بيتطوروا، ومعظم الوقت عشان تبقى عارف اول ما بيوصلوا لغايه نهايه الرحله بيبقوا مش ما بقاش فارق معاهم الوصول للرحله. بقت الكنز في الرحله برافو عليكي. دي التيمات اللي انا فاكرها دلوقتي، بس في تيمات كتيره جدا. انا بحط الحاجات دي كلها قدامي وما ببقاش عارف ايه المفروض يبدا الاول او ايه اللي هيجي الاول، الابواب طبعاً. ولا التيمات ولا انهي باب او اي حاجه. يعني هي في حاجه معينه اللي هتلهمني هي هتيجي من نفسها، بس لازم انا اعمل ده الاول. ده سؤال مهم جدا. احنا شغلانتنا دي كلها هي مش شغلانه، هي هوايه في الاخر، هي حاجه انت بتحبها وحاجه لمساك. لو عملتها كانك بتعمل شغلانه، انا حطيت الورق اهو، عملت الريسيرش، نزلت سالت الناس مش عارف ايه، هتطلع حاجه ملهاش طعم ملهاش روح ملهاش اي حاجه، او مش هتعرف تكتب. لازم في الاخر من كل اللي قلناه ده كله في حاجه تلمسك، حاجه تفتكرها تتاثر، حاجه تقول انا نفسي احكي الحكايه دي لو هدفع من جيبي. فكل اللي احنا بنقوله ده محركه الاساسي اللي بيربطه كله ببعضه هي حاجه واحده بس، الباشن، شغفك. انت حسيت بايه ولمسك ايه؟ من غيرها كل اللي احنا بنقوله ده يبقى انت بتشتغل موظف في شركه وهتطلع حاجه مكتوبه فوق بعضها ملهاش اي معنى ملهاش اي طعم، مش هتروح في اي مكان. طب يعني يا استاذ محمد، يعني بما ان حضرتك بتكتب مع اخواتك، ممكن تعتبرنا اخواتك وتديلنا اي نصيحه، يعني اي حاجه. اي نصيحه؟ حاضر. انا على فكره ريقي نشف، الشاي اجيب لك تاني برد. بص هظبطك، مش هي الشنطه اللي انت كنت عايز منها حاجه؟ اتفضل اهي. طلع بجد بقى وفيها افكار بص بجد. ثواني بس، همشي انا الاول، همشي انا. دي البرشامه اللي فيها ازاي تشتغلوا زي الاخوات بالظبط. اوكي يلا، شكر ليكوا، شكرا جدا. يعني ريقي نشف. في تيمات كتير ممكن نختار منها قصتنا. بعد ما بنحدد التيمه اللي بتدور فيها القصه لازم نتاكد ان البطل او البطله بيواجهوا مشكله مستحيله. البطل او البطله لازم يبقى عنده هدف عايز يسعى تجاهه وبيتحرك ناحيته، وبالتالي الاحداث بتتحرك معاه. ولازم كمان يبقى عنده عدو او عائق بيمنعه ان هو يوصل للهدف ده. على فكره البطل او البطله مش لازم يكونوا شخص، دول ممكن يكونوا مجموعه من الاشخاص، موقف او حدث. القصه لازم تكون بتعكس حاله انسانيه يتعاطف معاها اي بني ادم في الدنيا. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك وشير للحلقه، وهتلاقوا تدريب حلقه النهارده في لينك هيظهر على الشاشه دلوقتي. نشوفكم الحلقه الجايه. باي باي.